السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم دكتور إسلام محمد وفيديو جديد. الكحة الناشفة أو الكحة الجافة، الكحة اللي كل الناس بيشتكوا منها دلوقتي. أي حد يكح شوية كحة فيفتكر إن هو لا قدر الله عنده المرض اللي موجود دلوقتي. الكحة الناشفة بتسبب الإحراج وبتسبب القلق عند ناس كتير قوي، علشان المفروض إن أي حد بيكح دلوقتي بيفتكر إن هو لا قدر الله عنده الفيروس، ودايما بيدور على أحسن وأقوى وأسرع علاج يعالج الكحة الناشفة دي علشان يطمن على الأقل إن هو ما عندوش حاجة مش كويسة. الكحة الناشفة حاجة مقلقة جدا، ممكن يكون ليها مضاعفات تانية اكتر من كده بكتير. والنهارده انا جاي اكلمكم عن الكحة الناشفة وازاي بتحصل، واصلا ايه الحاجات اللي بتسبب الكحة الناشفة دي، وامتى تكون الكحة الناشفة دي خطر جدا ولازم تهتم بيها، واهم العلاجات المنزلية اللي موجودة في بيتك علشان تعالج لك الكحة الناشفة بكل سهولة. وفي اخر الفيديو هقول لك على دواء سحري بيعالج الكحة الناشفة في ظرف يومين بس او اقل من كده كمان. بس قبل ما نبدأ الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير علشان يوصل لاكبر عدد من الناس، ونبدأ الفيديو على بركة الله. زي ما انا قلت في المقدمة ان الكحة الجافة ممكن تكون مصدر لقلق واحراج ناس كتير دلوقتي في الوقت اللي احنا فيه. ممكن اي حد يكون ماشي في الشارع وعايز يكح يكون خايف لا يكح، لان الناس اللي حواليه يفكروا ان هو عنده فيروس ولا حاجة. بيحصل الكلام ده كتير، ما تستغربش. فالنهاردة انا جاي اقول لك الكحة دي بتحصل ليه اصلا. انا بتكلم عن الكحة الجافة، خلي بالك، مش بتكلم عن الكحة اللي فيها بلغم. والجملة دي بقى تاخدنا لانواع الكحة. والكحة ليها نوعين: كحة ناشفة يعني مفيش فيها اي بلغم ولا افرازات، وكحة تانية بيكون فيها بلغم او افرازات مخاطية. سواء الكحة الناشفة او الكحة ببلغم الاتنين بيقلقوا. مبدئيا الكحة الجافة بتحصل في الاطفال وبتحصل في الكبار على حد سواء. الكحة الجافة ممكن تستمر لفترات طويلة جدا قد تصل لاسابيع، وممكن تستمر لشهور كمان. بالنسبة للاطفال الكحة ممكن تستمر لمدة اسبوعين، وساعتها بيكون اسمها الكحة الجافة الحادة. اما لو استمرت لاكتر من اسبوعين ولمدة 4 اسابيع او شهر فبيكون ساعتها اسمها الكحة الجافة المطولة. ولكن لو استمرت اكتر من 4 اسابيع طبعا فبتكون ساعتها كحة مزمنة. اما بالنسبة للكبار فالكحة الجافة ممكن تستمر لاكتر من 8 اسابيع. خلي بالك كل ما وقت الكحة بيزيد كل ما ده بيكون خطر على صحتك اكتر، وممكن يبقى له مضاعفات اكتر من كده بكتير. يعني مثلا الكحة ممكن تعمل لك التهاب شعبي، وممكن يوصل لا قدر الله لالتهاب رئوي. واي حد هيجيله التهاب رئوي دلوقتي بسبب الكحة فاكتر حاجة هيفكر فيها ان هو عنده الفيروس، ولازم هيعزل نفسه وهيدخل في حوارات تانية. فاحسن حاجة ان انت تتبعها انك ما تسيبش الكحة تزيد عليك، ولازم تهتم بيها على طول. الكحة الجافة ليها اسباب كتير، هقول لك الاسباب دي باختصار كده. اول حاجة ممكن حد يكون عنده حساسية جيوب انفية، ومجرد ان هو بيشم اي حاجة من الجو زي الغبار وزي الوبر بتاع الحيوانات وزي اي حاجة موجودة في الجو بتستثير المواد اللي موجودة في الجسم اللي بتسبب الكحة زي الهستامين، ومجرد ما المواد دي بتطلع في جسمك بتبدأ تحصل الكحة الجافة. كمان اي حد بيشرب سجاير ممكن كمان يكون معرض ان هو يحصل له كحة جافة. وكمان الناس اللي بيكون عندهم ارتجاع في المريء بيكون برضو معرضين للكحة الجافة. ولو حد لا قدر الله عنده سرطان الرئة برضو بيحصل له الكحة الجافة دي. واهم حاجة ممكن تعمل لك الكحة الجافة الاصابة ببعض الميكرو اورجانيزم زي الفيروسات والبكتيريا، ممكن برضو تكون مصاحبة للكحة الجافة اللي بتستمر فترة طويلة. دي معظم اسباب الكحة الجافة اللي ممكن تعمل لك الكحة، فانت حاول تبعد عن الاسباب دي بقدر المستطاع. يعني انت مثلا لو انت مريض جيوب انفية فانت حاول تلبس كمامة وانت ماشي علشان ما تستنشقش اي حاجة ممكن تكون السبب في انها تعمل لك الكحة الجافة. لو انت عندك ارتجاع مريء فحاول ان انت تروح لدكتور علشان تعالج الموضوع ده. طيب الكحة الجافة زي ما انا قلت ليها مضاعفات كتير، مش بس الموضوع بيقف عند الكحة، لا ده الموضوع بيكبر اكتر من كده بكتير. الكحة الجافة ممكن تعمل حاجات كتير قوي. زي ايه مثلا؟ اكتر حاجة ومشهورة قوي بتحصل للناس ان لو واحد عنده كحة جافة ما بيعرفش ينام بالليل، ممكن يقلق كذا مرة وهو نايم بالليل بسبب الكحة. كل شوية عمال بيكح بيكح لدرجة ان هو مش عارف ينام. كمان بالنسبة للنساء اللي سنهم كبير ممكن يحصل لهم سلاسل البول بسبب الكحة الجافة. تلاقي من كتر الكحة عندهم فهم ممكن ينزل قطرات من البول بسبب الكحة. برضو ممكن كتر الكحة دي لو دخلت لا قدر الله الشخص في التهاب رئوي ممكن يحصل ارتفاع شديد في درجة الحرارة، ويحصل مع الكحة حمى شديدة. كمان ممكن حد من كتر ما هو بيكح والكحة بتكون مستمرة وبتيجي ورا بعضها ورا بعضها كده ممكن يحصل ترجيع او قيء كتير. يعني الموضوع زي ما انا قلت مش بيقف على الكحة بس، لا ده ممكن يكون في حاجات تانية ومضاعفات اكتر من كده بكتير. علاجات الكحة اللي موجودة في الصيدليات كلها بتشتغل على حاجتين: ممكن بتشتغل على مركز الكحة نفسه اللي موجود في
المخ، يعني بتشتغل مركزيا، وحاجات تانية بتشتغل طرفيا او بتشتغل على الحاجات اللي بتسبب الكحة. يعني زي ما انا قلت في مواد زي الهستامين مثلا، المواد دي مجرد طلوعها في الجسم هي اللي بتسبب الكحة الناشفة، ففي حاجات ممكن بتقلل من الهستامين ده، علشان كده بتقلل الكحة. طيب امتى بقى تكون الكحة دي خطيرة جدا ولازم تروح فيها لدكتور على طول وما تسكتش على نفسك؟ لو حصل ان الكحة دي فضلت معاك فترة طويلة اكتر من 10 ايام. اكتر من 10 ايام ده لا قدر الله ممكن خلاص انت داخل في التهاب رئوي. كمان لو حصل مع الكحة سخونية شديدة ودخلت في الحمى، فغالبا برضو انت حصل لك التهاب رئوي. كمان الكحة لو حصلت لطفل رضيع اقل من 6 شهور، الكحة الجافة، فساعتها بيكون في سبب رئيسي او مشكلة كبيرة عند الطفل ده وما ينفعش تسكت عليه خالص. كمان لو حصل مع الكحة نزيف او دم بيخرج مع الكحة، فساعتها برضو الكحة بتكون خطيرة جدا وما ينفعش تسكت عليها. واهم حاجة دلوقتي لو حصل مع الكحة ضيق في النفس، او حصل اختناق كده، او حصل صوت صفير او صفارة بتحصل مع الكحة، ساعتها هتكون المشكلة كمان متعلقة بمجرى الهواء، والنفس اللي داخل لك هيكون قليل، وعلشان كده ممكن يحصل لك اختناق، فلازم تروح لدكتور، ما ينفعش تسكت على نفسك. طيب جينا لاهم حتة بقى في الفيديو، وهي علاج الكحة دي. خلاص احنا عرفنا الاسباب والمضاعفات وازاي نتجنب الحاجات دي كلها. ازاي بقى لو حد حصل له الكحة الجافة دي عالجها؟ بكل سهولة خالص، في حاجات موجودة عندك في البيت ممكن بتعالج لك الكحة، او على الاقل خالص بتقلل لك من الكحة بشكل كبير وبتحسن لك يومك. يعني انت لو مش عارف تنام بسبب الكحة، الحاجات اللي انا اقول لك عليها دي هتخليك تعرف تنام بسهولة. اول حاجة موجودة في البيت هو عسل النحل. عسل النحل ده عبقري، فيه شفاء للناس زي ما ربنا قال في القرآن الكريم. عسل النحل بيعمل حاجات كتير قوي بتقلل من الكحة، زي مثلا ان هو بيرطب الجزء الخلفي من الحلق او البلعوم، وعلشان كده بيهدي موضوع الكحة ده بشكل كبير. كمان عسل النحل ممكن يكون ليه خصائص مضادة للفيروسات والبكتيريا. وخلي بالك في 2007 عملوا بحث فلقوا ان العسل النحل في مفعوله في تهدئة الكحة اكتر من الديكستروميثورفان. والديكستروميثورفان دي مادة موجودة في معظم ادوية الكحة او مهدئات السعال في الصيدلية، ومادة ممتازة جدا. لقوا ان عسل النحل افضل منها كمان في تهدئة الكحة. هتعمل ايه؟ هتاخد قبل ما تنام معلقة عسل نحل وتبلعها، او ممكن تحط شوية عسل نحل على مية دافية وتقلبهم وتشربهم، وممكن تعصر عليهم كمان نص ليمونة. الموضوع ده هيفرق معاك جدا جدا. كمان في حاجات تانية موجودة في البيت زي الكركم والزنجبيل، والحاجات دي كلها ممتازة جدا لانها بتحتوي على خصائص مضادة للفيروسات والبكتيريا. ممكن لو الكحة الجافة اللي عندك سببها فيروس او بكتيريا او اي مايكرو اورجانيزم، الحاجات دي هتقتله او هتقاوم المايكرو اورجانيزمز دي، وبالتالي هتقلل معاك الكحة بشكل كبير جدا. كمان النعناع له تأثير سحري على الكحة. النعناع ده بيحتوي على مادة المنثول، والمنثول دي مادة تخدر النهايات العصبية اللي موجودة في الحلق، وبالتالي بتخليك ما انتش عايز تكح. يعني انت خلاص ما انتش عايز تكح بسبب المنثول ده. مش بس كده، ده كمان ممكن بيعالج الاحتقان اللي ممكن يحصل في الحلق بسبب الكحة. الناس اللي بيشتكوا ان زورهم بيتجرح بسبب كتر الكحة، المنثول وعسل النحل بيعالجوا الموضوع ده بشكل كبير جدا. واخيرا المضمضة بالمية الدافية والملح. المضمضة بالمية الدافية والملح حاجة ممتازة جدا، وبتقاوم او بتقتل الفيروسات او اي كائنات غريبة موجودة في الحلق عندك وهي سبب الكحة. خلي بالك الكائنات الغريبة دي مجرد وجودها بس ده بيستثير عندك الجسم وبيطلع الهستامين اللي بيسبب لك الكحة. فكون ان انت تقتل الفيروسات او الميكروبات اللي موجودة عندك في الحلق، فدي في حد ذاتها هتقلل عندك الكحة بصفة كبيرة جدا. تجيب مية دافية وتحط عليها معلقة صغيرة من الملح وتقلبها وتتغرغر بيها كذا مرة في اليوم. طبعا الموضوع ده ما ينفعش مع الاطفال علشان ممكن يبلعوا المية بالملح دي وممكن يعمل لهم اضطرابات في الجهاز الهضمي. طيب كده خلصنا الفيديو، وصلنا عند اهم حتة في الفيديو، وهي افضل علاج موجود في الصيدلية بيعالج لك الكحة. والناس اللي اتفرجوا معايا على الفيديو ووصلوا لحد هنا فانا بشكركم طبعا، وانتوا تستاهلوا ان انا اقول لكم على العلاج السحري اللي موجود في الصيدلية اللي بيعالج الكحة الجافة. العلاج ده اتشهر جدا وانتشر في الفترة دي بسبب الوباء اللي موجود دلوقتي، وناس كتير عارفينه ودكاترة كتير بيكتبوا في الروشتات بتاعتهم، وفعلا بيجيب نتيجة ممتازة. وللناس اللي ما يعرفوش، فالعلاج ده اسمه نوتوسيل. نوتوسيل ده شكل العلبة اهو، وده شكلها بالانجليزي. النوتوسيل ده بيحتوي على ماده اسمها كولوبراسيتين، والكولوبراسيتين دي ماده ممتازه جدا في تهدئه الكحه. لو تلاحظ في اول الفيديو انا قلت لك معلومه كده كويسه، وقلت لك ان الحاجات اللي موجوده في الصيدليه اللي بتعالج الكحه بتعمل حاجه من اتنين: يا اما بتشتغل على مركز الكحه اللي موجود في المخ، يا اما بتشتغل طرفيا على المسببات بتاعه الكحه. الدواء بتاع النوتوسيل ده بقى بيعمل الحاجتين، يعني بيهدي مركز الكحه او بيشتغل على مركز الكحه اللي موجود في الدماغ، وكمان بيشتغل على المواد اللي بتسبب
بتسبب الكحه، واللي هي بتستثير عندك الكحه وبتزودها زي الهستامين وكده. ومش بس كده، ده كمان بيعالج الاحتقان اللي ممكن يحصل في الحلق بسبب الكحه. يعني الناس اللي بيشتكوا من الجرح او الشرخ اللي بيحصل في زورهم بسبب الكحه، ده برضو بيعالج الموضوع ده وبيهدي معاك الدنيا، بيريح معاك زورك بطريقه كبيره جدا. فعلشان كده الدواء ده ممتاز جدا، لانه زي ما انا قلت بيعالج الثلاث حاجات الاساسيين اللي بيسببوا الكحه الجافه، وهو مركز الكحه في المخ بيهدى، والمواد اللي بتسبب الكحه الموجوده في الجسم بتقل او بتختفي، وكمان الاحتقان اللي بيحصل بسبب الكحه بيقل بنسبه كبيره. طيب الجرعه بتاعه النوتوسيل ده ايه؟ الجرعه بتاعته بتنفع من سن سنتين وانت طالع، يعني ما تنفعش اقل من سنتين. الجرعه بتاعته من سنتين لحد 4 سنين بياخد 2 سم مرتين في اليوم، يعني كل 12 ساعه. من 4 سنين لحد 7 سنين بياخد 3 سم كل 12 ساعه، واكبر من كده بياخد 5 سم كل 12 ساعه، ولو حد كبير بياخد معلقه كبيره او 10 سم كل 12 ساعه بانتظام لمده 3 ايام. طبعا الموضوع هيفرق معاك جدا وهيرتاح معاك بصوره كبيره. بس ملحوظه اخيره، خلي بالك لو الكحه مستمره معاك بقالها اكتر من 10 ايام، او حصل حمى، او حصل سخونيه شديده، او حصل نزيف من الفم بسبب الكحه، او حصل اي حاجه من المضاعفات الخطيره دي، فيؤسفني اقول لك ان الدواء ده مش هيجيب نتيجه، لانك كده دخلت في حاجه اكبر من موضوع الكحه، ولازم تعالج الموضوع ده، ولازم تروح لدكتور صدر ضروري جدا. ده كان الفيديو بتاعنا النهارده، فلو عجبك وعجبك المعلومات اللي فيه ما تنساش تعمل لايك والشير علشان يوصل لاكبر عدد من الناس. وكل لينكات مصادر المعلومات اللي انا قلتها في الفيديو موجوده في الوصف بتاع الفيديو تحت. ولو انت ما اشتركتش في القناه اعمل اشتراك علشان لما انزل فيديو زي كده يوصلك باشعار اول باول. كان معكم دكتور اسلام محمد من قناه الصيدليه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.